في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نشوفوا الاراء ديال الناس ولا الشخصيات ولا حتى الناس اللي كاينين مثلا على برا على الماتش اللي جامع بين كل من المغرب والبرازيل، ونشوفوا كل واحد شنو كيقول وكل واحد الاراء ديالو والنظرة ديالو لذاك الماتش من خلال ال perspective ديالو. وحنا غادي نحاولوا نقدموا حتى حنا ال opinion ديالنا على هذا الشيء هذا ونشوفوا شنو كاين. يعني كما كتعرفوا، التعادل السلبي ديال البارح اللي جمع ما بين كل المغرب والبرازيل، وراه déjà اصلا قديت فيديو اللي دويت فيه مثلا على الماتش كامل وفهمتي النقاط المهمة على الماتش، واهم نقطة اللي هو بوعدي النجم الجديد ديال المغرب، واللي كنقول بزاف د الناس دواو عليه لواحد الدرجة ديال ان صافي، يعني خونا دابا خصكم دابا تعطيو دابا اتساع، دابا صافي، دابا راه قويتو عليه، دابا ضربه شي عين دابا ولا معطوب لهم كما فهمتيني طراو بزاف النجوم اللي déjà حنا كنا معولين عليهم يا من كاس العالم في النسخ الاخرين ولا حتى في كاس افريقيا، خلا كيتصابوا ولا كيطرا لهم شي مشكل. donc دابا حاليا دابا غنحاولوا دابا نبعدوا على اللعاب شوية وغنشوفوا الاراء ديال الناس واللي اصلا يتكلموا عليه حتى هو، تكلموا على فهمتيني المنتخب ككل. لهذا الا عجبكم هذا الفيديو هذا، like، subscribe. كيف العاده، مقدمه صغيره، داكشي خفيف ظريف ونبداو. عندك سعيد فتاح وبرزوق، هاد الجوج هادو بعدا راه vraiment بوعدي بعدا سكت لهم الحجره، مع احتراماتي بعدا ليهم، ولكن راه فهمتيني بوعدي راه vraiment سكت لهم الحجره. هتقول لي علاش؟ حيت من دوك جوج ماتشان اللي لعبوا amical، soit contre النرويج و contre مدغشقر، كان داك الماتش اللي كان contre مدغشقر هما حللوه وقالوا بلي ان داك اللعاب اللي هو بوعدي vraiment ما كيبينش انه مزيان، وذكروا انه بزاف د الحوايج علاش انه مثلا رفض يمثل فرنسا ومثل المنتخب المغربي. علاش؟ حكا راه ناقص في ال milieu، لهذا بيمشي للمغرب وعارف راسو بلي راه ما غاديش يضمن بلاصتو مع فرنسا، داكشي علاش تحول للمغرب. يعني بزاف د الحوايج قالوهم اللي vraiment فهمتيني في الاخر رزقو ما كاينش. لاعب عنده potentiel، لاعب كبير ديال بصح. حتى نيت من الناس و les catégories ديالهم نيت اللي كيحللوا تما في المباريات راه ردوا على داكشي اللي قالوا دوك الجوج. donc لهذا نشوفوا الفيديو ديالهم بجوج، نشوفوا شنو كيقولوا على بوعدي قبل ما تلعب الماتش ديال المغرب والبرازيل. الاسد اللي عندي. اشارته ضعيفة اليوم. انا ما عرفتش الاسد اللي عندي زعما خارج كره، انا كنحس به بحال سالت معانا المونديال. يلعب احسن منه. انت ما اختارتش فرنسا، على الراس والعين، ولكن ولكن خاصك ولكن تعرف تجي للمغرب خاصك تعرف علاش تعرف راسك معامل. خاصك تعرف علاش ما اختارتوش فرنسا. حيت مليون فرق. راه باين غير مليون فرق، راه ال niveau ديالو. اسمح لي يا خويا نبي، راه ماشي ما عطاكش شي اشارة بين لك لعاب شي ضارب لعاب. وكان اسمح لي، اي واحد يدخل راه خصنا نعرفوا اي حاجة. واحد يدخل يدير هذاك اللعب اللي دارو. اللي ما اختارتوش فرنسا راه ما يختاروش المغرب. وهذاك الشيء اللي بغيت نقول لك، ولكن بلي شنو اللي عندنا. انتم بديتو كتقادوا هضرتكم حيت واحد شوية بديتو. دابا شوف، اول نقطة كيف قلت لكم وكيف déjà قلت لكم شحال من خطره، ديال ان المدرب الوهبي ما كيعيطش على شي لعاب غير هكاك، فهمتيني؟ يعني لعاب مثلا اللي كيكونوا مثلا normalement ما معروفينش. وهادشي اللي خرجت من فم المدرب حتى من ال interview ديالو من مورا ماتش ديال البرازيل، يعني قال لهم باللي راه ان هاد اللعاب ديال بوعدي راه ما فاجئوش، حيت قال لك من الماتش اللي كان في الشامبيونز ليغ ما بين ليل والريال مدريد، صافي خونا شاف فيه potentiel كبير ديال ان اللعاب راه غادي فهمتيني غادي يكون شي حاجة من هنا لقدام. donc اي اسم مثلا عيط ليه الوهبي من هنا لقدام و normalement كيبان لك الاسم ما عمرو مثلا تسمع في شي بلاصة ولا ما عندهم حتى شي معلومة عليه المغاربة والناس غا كيحللوا غير هكاك، فان بنادم ما غاديش يكون عنده الحق انه يحكم عليه. وهذا البودكاست دابا هذا اللي داروه برزق وفتاح راه كان من ماتش ديال المغرب ومدغشقر. كطيحوا منا الدراري بلا ما تحسوا، فهمتيني؟ والله لا هو في الفيديو باقي كيسكتوا فيه. وكيف قلت لكم راه جا الرد من بزاف د المغاربه، سواء من les commentaires دابا اللي كيف كتشوفوا عندما كاين هنا commentaire، واصلا دار فيديو يعني تلاحى مؤخرا، يعني خلي الفيديو مثلا اللي كان تلاح من عندهم هما، راه شحال ديال البنادم اللي commenter اللي ما غاديش يعجبو مثلا هاد الهضرة اللي تقال، وخاصة دابا من مورا الماتش عرفتي راه غيبانوا بواحد المنظور خايب ديال بصح. هذا من جهه، وكاين حتى الرد اللي جاهم حتى من بزاف الناس اللي فاهمين في الكره، فهمتي، واللي زعما كيديروا contenu ديال الكره، ها هو مثلا بحال هذا. واحد دقيقة صمت على كاع اللي قالوا على بوعدي ناقص. حياني يلاه جيت تفرج في الدولمي، الدولمي ال upgrade ديال الدولمي هذا، اي واحد قال عليه ناقص ولا الشياطه ديال فرنسا، خويا خصك دير اعتذار رسمي، تهز ميكرو هكا في شي ساحة كبيره، شي جامع الفنا، شي المهم شي ساحة كبيرة اختارها تكون في شي مدينة في المغرب، ودير شي اعتذار رسمي يكونوا البيفان كيسمعوا مزيان. شي بوعدي فاش غيدير الدراري صراحة الدراري وليداتو غادي يورثوا داك ال terrain اللي لعبات فيه المغرب والبرازيل، كان هو مول ال milieu، هو مول ال terrain، هو ال patron. اشوف، ما دواو فيه الناس تدواو فيه، فهمتيني، دوينا فيه تدوينا فيه، لعاب واعر، الله يحفظه من العين وصافي. او غادي انت هذا المصري هذا تا هو اللي هذا vraiment هذا خبراتور تا هو في هادشي. ايوب بوعدي 18 سنه، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم صل على النبي، اللهم لا حسد. يعني ايه ده؟ بسم الله ما شاء الله يعني. يا اخي ده اللي يفتح الماتش ما يتخيلش ان ايوب بوعدي ده عنده 18 سنه. وخمسة وخميس مسخوط، خمسة وخميس. باكيتا وكاسيميرو ورافينيا وفينيسيوس على الاطراف ومش عارف ايه وبتاع، وهدوء وثبات واتزان، بسم الله ما شاء الله، بيلعب كانه عنده 4 كاس عالم، كانه عنده 2 Ballon d'Or. جا في بالي دابا واحد ال question دابا ديال ان لامين يامال دابا عرفتي يكون تزاد في المنتخب اصاحبي. واه صاحبي، تخيل معايا دابا على 18 لعاب في ال milieu، وزيد عليها لامين يامال تا هو اللي باقي صغير في الفوق. عرفتي راه حنا ما عندناش والله الا المشكل الوحيد اللي كاين هو الهجوم، خص ال finish، خص اكثر حاجة مهمة هي الانهاء، حيتاش vraiment حتى في هذا الماتش هذا ديال البرازيل جاونا حنا محاولات كثار، فهمتي، محاولات اللي كانوا بيبدلوا الماتش كامل جاونا ومع ذلك ضيعناهم. واللي في الميتشان الجايين مثلا يقدر كاع ما يجوك، فهمتيني، يقدر يجيك مثلا في 4 المحاولات، في 5 المحاولات اللي جاونا في هذا الماتش هذا. في ماتش اخر اللي يقدر يكون صعيب يقدر يجيك محاولة وحده وخصك تفاليها، فهمتي، خصك تساليها. حنا نشوفوا حنا على البرازيل في محاولة وحده راه فينيسيوس طاط يضرب فيها البيت تاع التعادل، يعني هذا حتى هو كيتعتبر واحد المشكل اللي بسيط، ولكن فهمتيني كيلعب واحد الدور كبير ديال بصح، واللي اصلا حنا كنا كنعانيو منه شحال هادي. المهم انا دابا انا راه ماشي كنلوم المدرب ولا كنلوم اللاعب، خاصة دابا المدرب، ولا المدرب اللي جعلو دابا نتقتاو في المجموعات، vraiment انا راضي على هذا المدرب هذا، راضي عليه، فهمتيني، ماشي بحال الركراكي. الركراكي راه فهمتيني الايغو من الفوق وبزاف د الحوايج، وكيحط واحد الوعود اللي كبار تا هو، ولكن ما كيقدش بهم، وتما فاش كيخلي المغرب كياخذ على ان الركراكي فيه غير الهضرة وصافي. بينما الوهبي راه ذكي، فهمتيني، الوهبي راه ذكي، كل حاجة غادي بها بشوية بشوية، وهذه من جهة. ولكن من جهة انني فاش ذكرت لكم اننا عندنا المشكل في ال finish، يعني ان الزنزولي حتى هو كان بيعطي واحد الدور كبير في الهجوم، داكشي علاش دابا هو ما حدو مغيب، واخا انه جا بلاصتو مثلا شي لعابه واللي normalement مثلا ما دخلهمش في هذا الماتش هذا وقدم المغرب هذا الاداء هذا، فراه ما شوف المدرب ما عندك ما تقول ليه، اللعابه كذلك ما عندك ما تقول ليه. وحنا اصلا في هذا الماتش هذا راه ما لعبناش في شي avant-centre صريح، يعني شي مهاجم اللي اصلا صريح. علاش؟ حتى السيباري اصلا فرقته normalement ما كيلعبش راس حربه، كيلعب جناح. واخا حتى حنا عندنا اسماء مثلا بحال النصيري اللي ما عيطش ليه الوهبي، وحتى ايوب الكعبي مثلا اللي ما لعبش هذا الماتش هذا ديال البرازيل، يعني كل حاجة كيديرها مثلا هذا المدرب هذا الا وليها سبب. لهذا الا خرجنا ولا طلع مثلا شي سيناريو ولا شي حاجة ما تلومش المدرب، بعدا المدرب انا بعدا راه ما غاديش نلومو، فهمتيني. واصلا دابا شي واحد دابا الا خرج دابا في وسط هاد المباريات هادو الجايين المنتخب وبدا فهمتيني كيعطي مثلا soit image خايبة للوهبي، ولا مثلا انه كيتشكى من ان الوهبي دار اغلاط ولا شي حاجة، خويا انت لا تفقه شيئا في الكره. OK هذا الموضوع هذا سدينا، يعني المدرب عارف شنو كيدير. Donc كما كتشوفوا راه ماشي العرب بوحدهم اللي دواو مثلا على هذا الماتش ديال المغرب ولا حتى على OK بنادم حتى في فرنسا، بنادم في اوروبا مثلا. Allez, Mazraoui revient dans le rond central, ballon repris par Brahim, Brahim toujours pris par trois joueurs, profondeur pour Saibari, le face قضى على الماتش هذا حيل. Lots of people talking about Bouaddi, the number 6 for Morocco. He's played very, very well. Probably give him man of the match actually for an 18-year-old to play in a game of this magnitude. والله الا فكرني، تخيلوا دابا هاد الصباح هذا لقيت صاحبي فينيسيوس هو اللي من عطاو رجل المباراة ومصور مع رونالدو نازاريو. واه فينيسيوس اصاحبي اش دار؟ والله الا خويا وحق الرب العظيم الا شوف والله ما يستاهلها فيني بالله، واخا انا ريالي نيت ولكن والله ما يستاهلها فيني، شتي على ود هادشي والله ما يستاهلو فيني بالله. فيني شنو دار؟ فيني ماركا بيت اللي اصلا محاولة وحده في الميطه الاولى وبدا كيغوت وبدا كيدير ديك الفعل اللي كيدير مع ريال مدريد، بدا كيديرهم تما مع فهمتيني مع الحكام، وبدا كيغوت تما وكيدير ديك الهيراره ديالو. هذا صاحبي هذا من الميطه الاولى الميطه الثانية، يعني في كلشي بان صاحبي، والناس صاحبي على برا وكيقولوا هذا صاحبي راه هو رجل المباراة صاحبي. والله ما فهمت اخويا والله. ها انت 18 years old, having Brazil's midfield by the bollocks. This kid is an absolute joke. The composure that this man saw, honestly, he had a professional Brazil team. You've got the likes of Casemiro, Fabinho. What the fuck اصاحبي على فينيسيوس رجل المباراة صاحبي. الناس اصاحبي كيتعناو به، والله الا الناس كيتعناو به اصاحبي من برا، والله الا اشتغل النهار هذا برعاية بوعد. فمن هاد الناس هادو نيت اللي دواو كاين حتى روماريو، روماريو اسطورة البرازيل، روماريو واحد ال personnalité اللي عنده كبيرة زعما اللي قوية ديال بصح، خونا ايغوي فهمتيني، الايغو عنده طالع للسقف. حتى هو دابا على الماتش ديال البرازيل والمغرب، وحتى هو نيت ايد المغرب، ماشي ايد كان معاهم، mais كيقول بلي ان المغرب منتخب قوي، وكيقول ان حتى البرازيل فهمتيني يعني ما فهمتي ما لعبوش بواحد الشكل اللي normalement خصو يتلعب باش يربحوا، يعني كل واحد كيجي من جهة بلادو، ولكن على الاقل انه عبر المنتخب المغربي وجا من الفم ديالو انه نصفو. ولكن كان طلع لي واحد المشكل مع واحد الصحفية. Donc ها هو الفيديو. Futebol vai ter esse pensamento que você tem. E nós somos brasileiros. Marrocos, com certeza, apresentou, na minha opinião, um futebol melhor, mais técnico, mais bem posicionado. É claro que a gente tem melhores jogadores do que o Marrocos, mas infelizmente a Copa do Mundo, principalmente na estreia, Peraí que o Bels pediu passagem, Bels. Donc هانتوما شوف كيما كتشوفوا هنايا، انا راه ما خليتوش يكمل الهضرة ديالو. علاش؟ حيت هي كانت سولاتو على الماتش زعما اللي جامع ما بين البرازيل والمغرب، و même temps كان عطات الراي ديالها، فهمتيني، بواحد جوج كلمات. المهم كما كتعرفوا نتوما روماريو ال personnalité ديالو راه vraiment خونا راه كيرد زعما على اي حاجة بانت ليه ماشي هي هذيك، وكذلك فهمتيني حتى هو عطاها واحد جوج كلمات، فهمتيني علاش كتقلب وهي اصلا ما عجبهاش الحال. لهذا فهمتيني ما خلاتوش يكمل الهضرة ديالو. Com algum jogador lá ao vivo. Vai lá. حتى هي كاع ما عجبهاش الحال. غير واحد النقطة مهمة باش نذكرها، راه حنا اصلا في هاد فهمتيني هاد التعادل هذا اللي درناه راه بطعم الخساره، والله الا بطعم الخسارة بالله، حيت حنا راه في هاد الماتش هذا والله الا راه كنا شوية غادي نربحو وندمنا كاع علاش درنا التعادل. والله الا لازم كنا ربحنا، واخا ان قبل الماتش كنا كنقولوا بلا غادي نخسر، ولكن من مورا الماتش تبين vraiment البرازيل كيعاني، فهمتيني، البرازيل vraiment كيعاني، والمغرب اخويا راه عنده امكانيات وعنده بزاف د الحوايج اللي غادي تخليه يربح داك الماتش، ومع ذلك تعادلنا معاهم. داكشي قلت لكم في وسط ال part هذا الفيديو هذا باللي راه حنا كنعانيو من المشكل ديال الانهاء، حنا ما عندناش مهاجم اللي كينهي الهجمه، وهذا الشيء راه راجع بزاف د العوامل اللي حتى الاسماء اللي مثلا ديال المهاجمين صريحين ما عندناش صراحه. لا ايوب الكعبي كيزقل، النصيري اللي ما عيطش ليه الوهبي حتى هو كيزقل، يعني ما كاينش شي اسم اللي vraiment كبير زعما اللي بحال يعني خونا كاين هجمه. وكيف قلت لكم نيت باللي راه السيباري ماشي بلاصتو هذيك، هو اصلا كيلعب جناح، وفهمتيني الوهبي اعتمد عليه هذا الماتش هذا، وكنظن حتى الماتشات الجايين غيعتمد عليه كراس حربه، ما حدو انه كيعطي في ديك البلاصة واستطاع انه يسجل. Donc راه مزيانه، ونتمناو خير المنتخب المغربي في الادوار الجايه، soit contre هايتي soit contre اسكتلندا. المهم شوف المجموعات بعدا حيدهم ضمناهم يعني في المباريات الجايين اللي من مورا المجموعات ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو اخر. كيف قلت لكم، الى عجبكم هذا الفيديو هذا like، subscribe، وصافي الله حيد قطع.